مس كرامة الجزائر، parce que راهو يمدح في المغرب. Est-ce que c'est normal؟ ما قلت لك. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا في صحة جيدة وتكونوا على خير وبخير، ومبروك علينا الامطار الخير اللي نزلت على البلاد، وكنتمنى تكونوا على خير وبخير. المهم خوتي، كي شفتوا في اول الفيديو، كوكب لالا، كما كيقولوا لهم كوكب لالا، خرجوا يعني هاجموا واحد الصحفي ديالهم جزائري اللي اتهموه بالخيانة واتهموه بانه كيمس بالامن الوطني ديالهم، كيمس في الجزائر. علاش؟ لانه قال لك اسيدي بقى كيمدح في المغرب والبنية التحتية ديالو وسميتو، يعني وداك الشيء اللي شاف بعينيه مسكين، حيت هو اصلا كان ما عارفش هادشي اللي كاين في المغرب، وديما كيسوقوا لهم بان المغرب راه غير زريبه، المغرب راه غير يعني ما وصلهمش هما، يعني هما راهم متقدمين علينا بزاف وكذا وهادي، وحنايا اسفل السافلين. فاش جا للمغرب هو انبهر بداك الشيء اللي شاف و ما صدقش عينيه، وبقى كيمدح في المغرب ويمدح في الملاعب، من التحتية، من الطرقات، من داك اللي شاف ديال ما شاء الله داك الشيء اللي كاين في المغرب. وهما مباشرة كيتهموه وكيضربوه في العرض ديالو وكيمسوه في انه ماشي مواطن مخلص للبلد ديالو، كيتهموه بالخيانة وكيتهموه كما قلت لكم بالناس الوطنية ديالو، انه خصو يمدح المغرب، وانه دار مشكل كبير وخصو يتحاكم، خصو قال هذاك كون كما قالوا ما نعرف، كون شافوه شرب غير اتاي ديال المغرب وقيلا راه وقيلا غيعدموه. هو قال لك في بلاصة، قال لك سيدي، قال لك خصهم يطردوه من المغرب اول حاجة، ويجي للمغرب ويتقدم للمحاكمه. الناس هادو واش مراض ولا مراضين؟ مراض حق الله الا مراض، والله ما نقدرش نقول لكم انا كيفاش هادشي، ما فهمتش. الناس كاع كلها كتجي وانبهرت بحسن الاستقبال، حسن الضيافة، والبنية التحتية اللي شافوه، والملاعب اللي ما عمرهم شافوهم وكذا. يعني هادشي باش يكون في افريقيا راه ماشي ساهل، يعني راك بحال تنقلتي لبلد اوروبي ماشي افريقيا. فهما ما عجبهمش الحال، هما خصهم ديما، هما كيما كيقولوا خصهم ديما يبينوا المغرب على انه ما قادش يبين. وراك شفتوا كيما خرجوا الفيديوهات قبل كيتهموا المغرب انه ما قادش ينظم البطولة وما عندوش تيرانات، وخرجوا فيديوهات انهم كيبينوا انهم التيرانات غرقوا بالماء. راكم شفتوا ولا تبعوا الفيديوهات. المهم خصهم يشوهوا السمعة ديال المغرب وخصهم يفشلوا البطولة باي طريقه، حتى انهم نهار اللي سافروا فيه المغرب باش يشاركوا في، يعني اثر انهم غيشاركوا في هذه البطولة ديال الكان، انهم ما كيذكروش السمية ديال المغرب. فين سافروا؟ الله اعلم. سافروا يشاركوا في الكان، فين غيشاركوا ما عرفتش، فهمتيني؟ المهم هما ما كيبغيوش يذكروا المغرب، كيبغيوش يبينوا كاع المغرب. والمهم باش ما نطولش عليكم اخوتي، كنتمنى يعجبكم الفيديو وما تبخلوش علينا اخوتي بالاشتراك وبال partage وبال like، وخليونا شي تعليق ديالكم في ال commentaire. و يلا نمشيو نشوفو نكملوا الفيديو. انا هذا الخبث هذا، اعداء الجزائر واعداء الفريق الوطني، لازم نفضحوه محاكم. هذا لازم يعامل معاملة العملاء الخونة. واش دار حكيم؟ هذا مناصر حبيت تقول لي؟ لا لا، c'est un youtubeur يعرف روحه. باش تشوف لك هذا النية تاعو خبيثه، لازم هذا يطرد من المغرب والجزائر تجيبوه باش يتحاسب ويدخل الحبس، ومع معلومة كاذبة 100%. حشمان على روحي حشمان. Malheureux. توصل لهذه الدرجة واحد، كيفاش يقولوا، ما نقدرش نسميه، كيفاش نسميه هذا الشخص هذا؟ ياخذ يدخل وعنده ال badge ويدخل يدخل وين ما يدخلوا الصحفيين يدخل. وغدوه يكون في المنطقة أسنى. المختلطة أسنى. ويكون في شوف، انا نقول له منا نوجه نداء الى الزميل. المكلف بالاعلام لدى الفيدراليه. سعيد. سعيد فلاك، باش ما يخليش يدخل. راني اليوم راني calme، ولا دخل هذا و posa la question، كاين تواطؤ. سمعت حكيم. كل واحد يتحمل المسؤولية تاعو. قمة الرداء، هذا ماشي هذاك كثر من الخاين صاحبي. انا لو جات لي انا تنديروا الصراحه، الدولة لازم تدخل، مش يقول لي équipe nationale فوضى. équipe nationale تمثل البلاد، تمثل بلاد يعني، وشعب وراها وجمهور وراها. انت تجيب لي واحد يدخل والبيبان مفتوحة ليه ويهدد في رئيس الاتحاد ويهدد في المنتخب ويهدد في شائعات على اللعيبه، حتى ولو صارت حاجة صغيرة تتخبى. احنا الحين ماشي حاجة صارت، الكذب والتنوفيق، يخرج هذا يخرج هذا، وصورته في التلفزيون وصورته في الاستماع تاع الصحافه. هذا صراحة هذه قمة الرداءه صراحه. انا عمري ما شفتهاش في حتى بلاد، هذا نقولها، ما شفت حتى بلاد. سي غازي. c'est vrai، وين تشوف الرداءه، شوفوا باللي الفريق الوطني تاعنا le temps اللي لازم ندعموه ونكونوا معاه ونشجعوه، تلقى عباد هكذا يحطموا الفريق الوطني. ولو كان جا صحفي قال فيك داها عنده source officielle ويتكلم، يتكلم، من حقه يتكلم. بصح هذا يوتيوبر كما قال لك دوكا اللي جا من دبه وهبه، يحكم تليفون ويبدا يدير في les vidéos، يبدا يدير في ال publications، c'est malheureux. الكذب وكان مش كرامة الجزائر، parce que راهو يمدح في المغرب. Est-ce que c'est normal؟ ما قلت لكش تكلم بالسوء على بلد اخر، لكن تحترم بلدك وما تمدحش البلدان الاخرى. انت راك جزائري تدافع على الفريق الوطني الجزائري.